أول الكلام لأبويا الكفة الطباخ مثل وقالوا زمان اللي اشترى غير اللي رباه، فعز وجعي وفي عز خوفي أنا بترمي في حضن استخبى. لسه فاكر يوم ما قال لي خد يا واد تعالى اقول لك ماشي بيتهز ضلك احمد المولى تعالى واحذر الايام تضلك. قال لي حب خلك بس اوعى تديله الامل لا يوم يذلك. ابويا قال لي مشي حالك وادي خالك وامسك الحبل اللي نام، سيبك انت من اللي غاب. الغربة مش تغيير مكان، الغربة يعني تعيش في وحدة وانت متحاول بناس، يعني تبقى الدنيا واخدة الفكر منك ساس وراس. اوعى يا ابني تاخدها عافية ولا قوة وفتوى نقام، وان خسرت في يوم أو سبيل الجدعنة كل أيام يا ولدي حلوة مرة راح تفوت. دنيا يا ابني أخيرا موت والأخيرة بالأعمال يا ولدي لا بالفلوس ولا بالبيت.